خليه يشوف. Oh my God, look at that Ferrari car. Wow. Oh my God! Nathan, look! Oh, yeah. Daddy, take me down there. Shall we sing happy birthday now? No, wait. Wait, Let's we're sing gonna, happy and we birthday. need a knife for Nathan to cut it. شمعة، كل مرة بلا شمعة على العيد. Where's the candle? يلا، we'll get a candle. مرة بلا candle كان العيد هلا. Oh my God, that's يلا children. Nathan, you have a Ferrari cake. Remember, mommy told you? فتوش رايحين نعمل مساج، بس حذروا ليه؟ Because we deserve it. Deserve، عشان deserve. وقت ما جيت على كايرو عملت أول نهار TV interview، كان ساعة على كلام الناس، okay صح؟ رجعنا عملنا تاني نهار 7 interviews. رجعنا امبارح عملت interview ساعتين live على الهوا، ساعتين ونص. ساعتين ونص على CBC. كلام الناس كان اكيد على MBC مصر. انا بكره عندي two interviews. So واليوم يا جماعه غير هول ال interview هات انا جاي اعمل، قلت لكم، دعايه هون بمصر، دعايه huge. So مع كل هيدا لا كان عندي يعني rehearsal و fitting وقيس تياب. And اليوم ان شاء الله يا رب نخلص midnight ان شاء الله. 4 a.m. انا قلت لك الصبح بحس 4 الصبح. انا حاسه 6. انا بحس اليوم حيكون نهار طويل. عم ضلني افكر انه الدعايه بكره مش اليوم، انه التصوير هو بكره، لانه عارفه حالي انه حنتاخر كثير. So بدي استمتع بالسبا. شو بدي اقول لكم هلا كثير بشوي. Oh my God. يلا، happy International Women's Day يا جماعة. I wish كل السيدات تكون حياتهم أكثر من رائعة، وتكونوا على طول بحياتهم equal لكل رجال بحياتهم. أنا ما بتمنى غير هيدا الشيء، that women are happy and independent، مبسوطين و strong. By the way، هذا الاوتيل is so beautiful عن جد. It's like بحسه so authentic لأنه قديم. It's the Four Seasons القديم، بس يعني بحسه art deco طير العقل. شوفوا، look at that, I love it so much, so much. And the spa، عملت already spa لما جيت مع جوزي، it was just so amazing، مش مزح. جوزي قال احلى سبا بيعمله بحياته. Bye جوزي، هلا صار في رنا bye جوزي. حياتي جوزي صار بدبي هلا، خلص تركني وفل. And these بدي اخذ شوي منهم لانه they're so nice، ريحتهم بتشهي. So اذا بتجوا بتقعدوا هون بمصر، you have to try the massage here, it's to die for. Oh, we came here like من 4 أيام، 5 أيام، أول نهار جيت فيه على كايرو. And yeah, I'm looking for the massage before our الدعاية اللي الله عليم اي ساعة حتخلص. And I'm coming back. I love you Cairo, I love you Egypt. بحبك يا مصر يا ام الدنيا كتير كتير كتير. وكيف انا بدي اعيش بلا عيش؟ كل يوم اكل عيش مع بيض الصبح. How can I? Love you so much. Wish me luck للدعاية اليوم. Joanne, you're magic. Thank you. You are magic. And my husband is in love with you as well. مش انت شو؟ She knows كمال عمل معها مرتين. So yeah. تعالوا اطلبون. Joanne and what's your name? One. One. Joanne and one. هلا هيدي الأوضة romantic، بس أنا ورنا it's not romantic. يعني not at all romantic، بس this room is so romantic. وعم هلا عم اشتاق لجوزي. وينك baby؟ I just want to show you. It's the year of the tiger هيدي السنة، سنة ال tiger. So I think for good luck رح البس هول على الدعاية اليوم. شو رأيكم؟ اخدي معي هول واخدي معي هول. هلا هونيك مع الميك اب حقرر. I can't wait نخلص midnight ان شاء الله. 4 a.m. انا قلت لك الصبح، بحس 4 الصبح. انا حاسه 6. انا بحس اليوم حيكون نهار طويل. عم ضلني افكر انه الدعاية بكره مش اليوم، انه التصوير هو بكره، لانه عارفه حالي انه حنتاخر كثير. So بدي استمتع بالسبا. شو بدي اقول لكم هلا كثير بشوي. Oh my God. يلا happy International Women's Day يا جماعة. I wish كل السيدات تكون حياتهم أكثر من رائعة، وتكونوا على طول بحياتهم equal لكل رجال بحياتهم. أنا ما بتمنى غير هيدا الشيء، that women are happy and independent، مبسوطين و strong. By the way، هذا الأوتيل is so beautiful عن جد. It's like بحسه so authentic لأنه قديم. It's the Four Seasons القديم، بس يعني بحسه Art Deco طير العقل. شوفوا، look at that, I love it so much, so much. And ال spa عملت already spa لما جيت مع جوزي. It was just so amazing، مش مزح. جوزي قال أحلى سبا بيعمله بحياته. Bye جوزي. هلا صار في رنا bye جوزي. حياتي جوزي صار بدبي هلا، خلص تركني وفل. And these بدي اخذ شوي منهم لانه they're so nice، ريحتهم بتشهي. So اذا بتجوا بتقعدوا هون بمصر، you have to try the massage here, it's to die for. Oh, we came here like من 4 أيام، 5 أيام، أول نهار جيت فيه على Cairo. And yeah, I'm looking.